هذه المشاهد اسأل نفسك، هل هذه هي مصر التي نحلم بها؟ هل هذه هي مصر التي خطط لها جماعة الإخوان، خططت لها جماعة الإخوان وخطط لها الدكتور محمد مرسي الرئيس المعزول أن تكون هكذا؟ يعني هتشوفوا أسلحة وهتشوفوا مصر مخيفة، يعني أي حد لا يمكن أبدا أن يتخيل أن تصل مصر إلى هذه الصورة. دي مشاهد اللي هتشوفوها كانت مقدمة، نشوفها بالصوت والصورة. يا عم خلاص يا جدعان، انا مقطع من الاسم خلاص. الله اكبر، الله اكبر. يعني بالتأكيد الناس هتصاب بالذهول والدهشة والصدمة. هل هذه هي مصر التي نحلم بها؟ يعني تحويل مصر إلى